الليلة تنتحر العذراء، تفنى حين يغدو ليلها كنهارها، ولا تنتظر تباشير الليل الطويل. كم ظلمها المسمى حين حرمها لذة السهر ومناجاة القمر، وجعل ليل العذراء أقصر من ضمة الحشايا، ونهارها أطول من ليل الشقي. أم كان ذاك فيلسوفا حين نظر في نفس العذراء، والعذارى نفوسهن هواء، فوجدهن يعشن على لذة الشكوى، وتنتهي أحلامهن بانتهاء المظالم التي ينلن بها التفاتة الكواكب، يستوين في ذلك مع العجوز الهرم الذي لا يفرحه شيء فرحه بطبيب يهول داءه في عيون أبنائه فيلتفون حوله، ويستفزه أن يؤمله مؤمل باقتراب الشفاء وتفرق الأبناء. وكذلك العذراء تهجر وطاءها حين يعتدل الميزان، وتجتث السنبلة وتكال بأربع أواق، وتترك المعر يجول فوق الحصيد الخامد يندب صفرة الحظ، ويستدعي أيام اخضراره الذي لم يدركه ببصره المحروم. أيام سنبلة البروج غضيضة، والليث شبل، والنسور جوازل، أواخر أيلول خاصرة الأيام. أشقى لذي العيال من نحس زحل، ما إن يكاد يستريح من عناء الكد، حتى يبدأ الجزر بعد المد، وتميل الكفة في نزالها لصالح الأيام والمدارس، وتبدأ مساءات العقرب والجدي الباردة تلتهم كل ما ادخر لها. وهذا حال الأيام. يأكل الشقي المستريح في أيام الاسترخاء كلما جمع العامل الصحيح في أيام الشقاء.